اهلا بيكم في كلام الهام. الكذب صفة متأصلة في بعض الناس، بيكذب وهو عارف ان هو بيكذب، وعارف ان كل اللي حواليه احيانا بيكونوا فاقسين كذبه. دي حاجة بتبقى واضحة وصريحة. لكن الحاجة اللي ما بتبقاش واضحة ان الشخص ده بيكذب لكن مش مدرك ان هو من جواه كذاب، مش واخد باله ان الكذب ده جزء من شخصيته. وده بيبقى ليه 3 صفات ما بيخرجش عنهم. اول حاجة، بيتفادى تماما ان هو يتقابل مع العيلة بتاعته او الاشخاص القريبين قوي من محيطه، لانه عارف ان في الوقت ده لازم يقول الحقيقة، وان اي حاجة هيقولها غير الواقع الناس دي كلها عارفاه وفاقساه كويس جدا، فمش هيعرف يكذب عليهم. الشخص ده مثلا بيتعمد ان هو يكذب عن مستواه الاجتماعي، اصوله، كل دي حاجات بيحاول ان هو يغطيها ويقول كذبة معينة كده وهو فاكر ان ده عادي، وان الناس اللي حواليه مش هتهتم كتير قوي بالتفاصيل، لكن هتهتم بالمظهر المعين اللي هو بيرسمه لنفسه. فبالتالي لما يكون في وسط العيلة بتاعته او اشخاص مقربين قوي من الدايرة بتاعته، الكذبة دي مش هتنفع، لان كل الناس عارفين اصله وفصله. بيكذب مثلا عن نوع العربية اللي هو راكبها، عن مكان السكن بتاعه، وكل ده برضه مش هيقدر يعمله لو كان في وسط ناس عارفينه كويس جدا. فبيتفادى ان هو يكون مع الناس دي، وبيروح بقى يقعد مع ناس تانية يعرف يمارس عليهم الكذب بتاعه ده، وهم كمان بيطبلوا له. يعني اي حاجة يقولها الله ايه ده، مش ممكن، ده انت خطير جدا وفظيع. بيحب قوي هو النوعية دي من الناس، ويحب قوي يكون في وسطهم، وبيتفادى النوع الاول اللي هو العيلة والناس القريبين، لانه مش هيعرف ياخد راحته معاهم. 2، بيكره جدا النقاش. اي حد يتناقش معاه في اي موضوع ما بيحبش يدخل في النقاش ده، وبتلاقيه فجأة اتحول لشخص تاني، ثورة بقى ونرفزة، وبيبقى واحد تاني خالص، لان هو عارف ان هو مش هيسد قدامهم. الشخص اللي بيسأله بيسأل كتير، وهو طبعا بيكذب، فهو عارف ان في نقطة ما مش هيعرف يصد قدام الشخص ده وهيبان كذبه، فبالتالي بيحاول يغلوش عن الموضوع ده بالثورة الشديدة دي والعصبية الشديدة. وممكن توصل معاه الحكاية ان هو يقوم خالص من القعدة ويسيبها، ويتحجج بقى ان انتوا نرفزتوه، او ان انتوا المود بتاعه باظ من الكلام الوحش خالص اللي انتوا قلتوه له ده، وهو عارف ومتأكد ان هو السبب في الموضوع، وان اللي هو قاله هو اللي مش حقيقي، لكن بيكذب على نفسه، وبيحاول دايما يبان قدام نفسه بشكل المظلوم ان هو كان عادي جدا بيتكلم، لكن اللي قدامه هم اللي فهموا غلط. ثالث صفة، لا يمكن يتحمل مسؤولية أفعاله. الشخص ده في العادي بيكون ليه تصرفات مؤذية شوية لكل الأشخاص اللي حواليه، وبتسبب لهم ضرر معين. طبعا الناس دي لما بيحصل لها الضرر ده بتشاور بأصابع الاتهام على مين؟ عليه هو بقى طبعا من الناحية التانية بيعمل فيها من بينها، ولا كأنه هو السبب ولا كأنه عمل حاجة. والمواجهة مع الشخص الكذاب ده اللي بيكذب على نفسه بتكون دايما خاسرة، لأن هو بيقلب الترابيزة بشكل كويس جدا جدا، ويبين اللي قدامه ان هو ما عملش حاجة، وان انتوا اللي دايما بتظلموه بتقولوا عليه كلام غلط. محاولة الكلام بطريقة عقلانية مع الشخص ده اكيد يعني ملهاش اي 30 لازمة، وهتوصلنا لحيطة مسدودة، لان مفيش ابدا اي منطق في الكلام بتاعه. وبيبقى عنده دايما تبرير وتفسير لكل موقف عمله ولكل تصرف غلط هو عمله، وعنده قدرة غريبة ان هو يتنصل من المسؤولية، وممكن كمان يرميها على حد تاني، اكن الحد ده هو المسؤول عن التصرف الغلط اللي اتعمل ومش هو خالص. الشخصية دي احنا بنسميها الشخصية الملوعة، اللي هو مش سالك كده وصعب جدا التعامل معاه. وبيجي وقت من الاوقات الناس اللي حواليه كلها بتكتشف الشخصية دي، حتى لو كانوا في الاول مخدوعين فيه. في وقت ما كله بيظهر والحقيقة بتبان، والناس بتبتدي تنفض من حواليه شوية بشوية، وهو برضه مصر ان هو ما يعترفش بأي سلوك غلط هو عامله. لا، انتوا اللي وحشين، وانتوا اللي دايما تفسروا كلامي غلط، وانتوا اللي دايما تقولوا عليا كلام مش صح، وهو البريء الجميل اللي ما بيعملش حاجة خالص، انتوا مالكم يا جماعة في ايه؟ فلو اي حد من اللي بيسمعني دلوقتي وفي اي سمة من ال3 سمات اللي انا قلت عليهم دلوقتي، يحاول بقدر الامكان يصلح من نفسه. والحكاية مش صعبة، هو بس محتاج يقعد مع نفسه شوية ويقرر هو عاوز يعمل ايه، هيستمر في حياته بالشكل الفظيع ده ولا هيغير من نفسه عشان يفضل في حياته الناس الحلوة اللي كانت موجودة، واللي بتبتدي شوية بشوية تنسحب من حياته دي، وهيلاقيها صحراء قاحلة. وعلى ايه؟ نغير من نفسنا ونحاول نبقى بشر طبيعيين حلوين الناس تحب تتعامل معانا. واتمنى ان انا اكون فدتكم، واي حاجة قلتها دلوقتي فادت ولو حد منكم ان هو يغير تفكيره، او دلته على سمة من سمات شخصيته محتاجة تتغير ومحتاجة يشتغل عليها شوية. واشوفكم في الحلقة الجاية من كلام الهام.